السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير والصحة والسلام. طبعا اليوم جبت لكم سكربت عن map، اذا ما تجمع فوق المليون او 100 مليون بخلال يوم يومين تعال عاتبني. سكربت اللي هو حق Granville، لعبة السيارات. تدخل يا محفوظ السلام على لعبة Granville كأي شخص عادي. العفو شباب، خلينا ندخل server خاص حتى ما تصير مشاكل. اول ما دخلك على ال server تجيب السكريبت، بعد تفعل، بعدها تنتظر شوي يشتغل السكريبت. العفو، بعد هذا السكريبت اللي راح احط لكم اياه الرابط والوصف، تيجي بس بدون اي تعب بدون اي مشاكل تضغط تشغيل على مسؤوليتي، تنتظر شوي بيشتغل معك هذه اللائحة وتضغط load script. المهم يا محفوظ السلامة، طبعا الهكر صار يشغل بس يعني الهكر صار في شيء مرة مميز، اللي هو هذا المميز اللي كنا نتمناه من زمان، اللي هو يا الغالي انه الهكر اللي حقك كمبيوتر ولا تليفون ما يهم. صارت ميزة هذه من زمان كنا نبيها، اللي هو السكريبت اللي ما عليه ban يشتغل، والسكريبت اللي عليه ban ما يشتغل. يعني حاول تدور لك من هنا من هنا من هنا سيارة او سكريبت سيارات او حق Blox Fruit، تشغل منه من هنا راح يشتغل معك حتى ما يصير عندك ban. المهم ابيك تجي home player forge عند ذي حق العين هنا farm، ابيك تضغط share automatic auto، تضغط بعدها تضغط and effect. اول واحدة خلص، الواحدة خلص، خلص الواحدة. شوف كم فلوسي، خلص، شوف 645 تقريبا يعني تقريبا في الساعة بتجمع حوالي 300,000 او 200,000، يعني ما شاء الله فلوس كثيرة مرة. وطبعا ذا السكريبت في مميزات كثير كثير مرة، استكشفها بنفسك ما ابي احرق عليك، بس ابيك ال auto farm للناس كثير يبون فلوس، فلوس ب Granville. هذه الطريقة مرة سهلة، تجيب لك فلوس فوق الملايين واي سيارة انت ببالك، وخاصة اذا تبي تروح هنا حق الشنطة وتشتري اي سيارة تبي، مثلا حق التصليح، مثلا حق الكهرباء، اي سيارة انت ببالك اشتري واطلع. تمام يا عمري؟ تمام. على كل هذا كان موضوعنا حق السكريبت، واي شيء يصير تعال كلمني وانا ان شاء الله بخدمتك. السلام عليكم.